السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. كما راكم تشوفوا هذه سليمة راهي خارجة وراهي تهدر وراهي توجه رسالة لريم أختها، قالت لهم ابعثوا لي 10 أسبوعة وما نحطش les vidéos اللي راهم عندي. راهي نايضة بيناتهم، كل مرة تخرج لنا حكاية جديدة نتاع المؤثرات هذو، ربي يجيب الخير، هذاك ما راح نقولو. المهم ما نطولش عليكم، نخليكم تشوفوا الفيديو. اللي طاح عليك ما ينحطش. les assistantes sociales اللي طاحوا عليك ولا راكي suivie، وعلاش ولادك ما راحوش للصيف وما راحوش في عطله؟ وسام قولي لنا قادة من يهود لتحت من ريم تكون live، شديروا اي ريم قولي لنا هاد الايامات شا شربتي ونطي رقصتي للداعمين اللي دبستي معاهم في ال privé وقالوا لك ردي لنا دراهمنا، مالكي انتي و VPN ونبيل تاع ماريكان علاش ما راهش يبان؟ بانان كيفاش امك مغربية الاصل، مع احتراماتي لكل المغاربة ونموت عليكم يا المغاربة الزيني، وخصوصا بطاطا، نموت عليك بطاطا. كيفاش يماك مغربية الجنسية تخدم في السوناطراك الجزائري؟ What is this؟ وسام mais رحتي عشتي في المغرب وزيدتي ولدك تماك ودخلتيه للجزائر، شنو كنتي ديري؟ بانان قولي لي علاش طردتي امك واختك نهار اللي جاو عندك وراحوا باتوا عند عزوجتك وشيخك قاعد يكحل على اختك، عزوجتك طردت اختك. وسام شكون زوج اللي خرجتي معاهم في رمضان؟ مع العربي ما درتيش الكبوط، بصح مع القاوري درتي الكبوط. اي كدبيني طلع لك صوالحك. يلا دخلوا عندي privé négocier معاكم كاش 5 اسبوع 7 اسبوع 10 ما نحطش ال dossier. Business is business. ريم بانان منصف خويا مع احتراماتي ليك، قالوا لي باللي نتايا تخدم معاها في l'hôtel وتخدم معاها وهي اللي بعثتك عندي باش تدني سبع. خويا 10 اسبوع ما نحطش ال dossier. 10 اسبوع شحال يجوا جماعة؟ 2000 اورو، 2000 شحال 10 اسبوع عليك؟ قولها قالت لك سليمة 10 اسبوع ال dossier تاعك يتقطع. نقول لك حتى شكون اللي جا عندي وطاني لا شكون جا عندي، لا انا ما نبيعش، مانيش بياعه. 5000 اورو normal 10 اسبوع. مدام ريم 10 اسبوع الفيديو تاع اختك ما ينحطش، كارطه تاع الطليان تاع الطيب تاع اختك ما تنحطش، الفيديو تاع قاده من هودينيك اختك لتحت ما ينحطش، بوعلام تصوير تاع صاحبك تاع الجزائر تاع العلمه importateur تاع اللوح ما ينحطش. انا بيا غير les vidéos، واو حاجة ولا اروع. ريم علاش وسام اختك هربت من الجزائر لفرنسا؟ هذا ما كان 2000 اورو. ها يا ريم ما جاتكش بزاف، جاتك 2000 اورو. ريم هاودي la caisse. ريم 10 اسبوع ما ينحط والو. دركا كيما راني في ال live واحد مورا خوه. راكم تطلعوا كل يوم حشيه، ياك كنتو عندكم الدراهم يا غدير. داو الواحد 253,000 اورو. ريم ما كنتش متبعين معايا، 10 قليله معليش، غير 10 نسكت انا normal معليش. ريم قولي لي وسام علاش طلعت من الجزائر لفرنسا؟ ريم اختك شو دارت في الجزائر؟ سرقت؟ نقول والله غير نقول. قالت لك psychologue تقز ما تجيش. عطاتك شوية منها، عطاتك شوية منها، est-ce que تبرعت لك شوية منها؟ Non. علاش كي تشكمي؟ ما فهمتش علاش كي تشكمي. والله العظيم يعايروا فيا، تدخل تعطيهم سبوعه. هيا حطي اختي باش غير انا عطيني سبع، غير انا ما نعايركش، انا normal. عاير الرعد. يلا 06.